اول شي رح نبدا بكاستين معياريين من الحليب. بسم الله الرحمن الرحيم. بدنا نحط 3 معالق سكر كبار، 1 2 3. نحط معلقة كبيرة خميرة فورية، وهي المعلقة الثانية من الخميرة الفورية، يعني 2. نحركها هيك شوي ونصبر عليها 5 دقايق عبال ما تتفاعل الخميرة. نضيف البيضة ونحط باكيت فانيليا عشان البيضة وزنختها، قطعة خل برضو عشان الزنخة. بدنا نضيف 30 مل من الزبدة السايحة، سيحتها في الميكروويف. بدنا نضيف 30 ملي من زيت الذرة. بدنا نضيف معلقة صغيرة من الملح. بدنا نضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر. هلا عنا هون كيلو طحين ان شاء الله متعدد الاستعمالات، راح انخله واضيفه على الخليط. هاي بسم الله الرحمن الرحيم اول كاسة معيارية. لازم العجينة تكون طرية شوي. هلا بدي اعجنها لمدة 5 دقايق، بعدين الفها ببطانية مكان دافي وارجع لكم. هاي ما شاء الله شوفوا كيف النايلون نافخ، مناطق ايش الخميرة ممتازة ما شاء الله ولا قوة الا بالله. بسم الله. هاي تركتها ساعة، شوفوا ما شاء الله العجينة كيف خلقت. بدنا نقطعها. نقطعها دوائر. هاي حطيت ورق زبدة، خليهم يخمروا عليها كمان ربع ساعة وبعدين نخبزهم. هاي هون انا جبت معلقة حليب بودرة مع شوية مي، انا بحب استعملها اكتر من البيض. صفار البيض قد ما تحطي له فانيليا او خل او اشي الا تضل زنخته فيه، فانا بحط بس حليب. نخبزه على درجة حرارة 180 في فرن محمى سابقا. شوفوا هفتحها ما شاء الله ولا قوة الا بالله. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا كيف زي القطن. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب عشان يوصلكم كل شي جديد.